السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مختصر خطبہ جمعہ۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ألم يأن الذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله اللهم اغفر لي ولأمتي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أستغفر الله لي ولكم أجمعين إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم۔ دوسرا خطبہ۔ إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله الكريم اللهم إنا نسألك أن ترفع عنا الوباء ونعوذ بك ربنا من الوباء يا حي يا قيوم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأعظم أكبر۔ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں آگے۔